نزيد نروح نشوف حي واحد اخر. نشوف حي واحد اخر هنا قريب. هذا هنايا راه قيد الاشغال، مازال ما انتهتش الاشغال فيه. شوف بلي الحي هذا مازال فيه اشغال. حي كبير ما شاء الله، فيه راه مازال ما سكنوش. هذا حي جديد، هذا حي جديد. شوفوا الأشغال مازال فيه. إذن هذه هي. يعني راه نسبة إنجاز متقدمة، ما بقالوش بزاف. هذا راه ما بقاش بزاف. وشوفوا أحياء أخرى كاين في كل مكان، شوفوا الأحياء راهي في كل مكان، شوفوا أحياء سكنية في كل مكان. وهنا الطريق، هنا الطريق راه قيد الأشغال، يجيب يا ربي راه مغلوق. مغلوق الطريق. الأحياء يعني بالبلاص. نعاودو نرجعو للحي. هي احياء تاع هذه هي بلدية المرسى. المرسى voilà، هذه هي بلدية المرسى.